صلاة الله على من صدره بالنور مشروح. صلاة الله على من صدره بالنور مشروح، المصطفى محمد حبيب القلب والروح. صلاة الله تغشى محمد خير من جاء، أتى نورا ونهجا يضيء القلب والروح. صلاة الله دايم ترسل من قلب هايم، مع حلو النسائم تداوي كل مجروح. صلاة الله توصل محمد خير مرسل، من نهجه هو الحال يغذي القلب والروح. صلاة الله صلاة الله صلاة الله على محمد، كفانا الله هما وكل خير تما.